السلام علیکم. آج ہم انشاءاللہ تعالی آیت الکرسی کو سیکھ کر پڑھیں گے. تو آئیے چلتے ہیں سبق کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ لا الہ الا ہو. اللہ لا الہ الا ہو. الحی القیوم. الحی القیوم ملا کر بھی پڑھ سکتے ہیں. الا هو الحی القیوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آئیے ایک مرتبہ فلو کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.